المهم خاوتي ضربنا كارع قد الدنيا والله صح صح. شاطئ افنسو زعما خاوتي ماشي زعما قوة ولا بارد شباب. تحيا الجزائر تحيا بلادنا، بصح زعما بزاف 20 minutes تجي تشوف غير على شوية. الله يبارك، معليش ان شاء الله ما كاين اخرى ان شاء الله. صلوا على رسول الله. ودوك الطلعة يا محالك باك لا نصوروها، كي نوصل فوق نكمل لكم التصوير. صلوا عليه.